هلو حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد. الفيديو اليوم راح اسوي لكم تشريب لحم. هنا حمسنا البصل، خليت اللحم والبتيتة والفلفل هم قشريهن. وهنا عندنا نوم بصرة خليناها اثنين. هنا عندنا مرق لحم ماجي هم خلينا نكسره شوية ونخوطه ويا اللحم حتى يصير ويا الكل. وهنا جبنا معجون، خلينا 3 معالق على قد اللحم. هنا ضفنا البصل كبار والبتيتة أهم. هنا عندنا فلفل 2 روتكم هم خليناهن ويا اللحم. طريقة كلش حلوة، جربوها وإن شاء الله تعجبكم، ومشاهدة ممتعة. هنا ظلنا نخوط وجبنا القالب مال الطماطة مسوية احنا عندنا. هنا ظلنا نخوط وراح نخليها تفور. هنا فارت المرقة، أخذناها شوية. هنا راح نغطيها حتى تفور. هنا ما حد الثلجة مال الطماطة وظلنا نخوط. هنا خلينا المي مال اللحم ضفناهم عليه، ونجيب مي قليل من مال الأولى. هنا خلينا مال اللحم المي، خلينا الملح ملعقة ونص. هنا صارت عندنا المرقة وصارت جاهزة. لا تنسون اللايك والاشتراك. باي حبايب.